الاخوان هنيئا لنا التاهل لنصف النهائي. سنوات بصراحه ما دزناش نصف النهائي، فمبروك علينا وهنيئا للشعب المغربي قاطبه من طنجه الى مدينه القويره. منتخب كيف ما قلت لي اليوم بقات قدامه جوج ديال المقابلات. المقابله الجايه اخواني الكرام تقدر تكون مع نيجيريا وتقدر تكون مع الجزائر. انا بكل صراحه اتمنى انها تكون مع الجزائر. اليوم اتمنى اننا نواجه المنتخب الجزائري بصراحه. علاش؟ باش يتقصى عليه يدينا باذن الله. انا ما بغيتش بغيت الجزائر لان كومهم دابا حنا وصلنا لواحد المرحله ديال اللي جا بسم الله. لما كتقصي المنتخب الكاميروني واللي اقصى المنتخب الجزائري من الملعب ديالو وربح المنتخب الجزائري في الملعب ديالو في اقصائيات كاس العالم 2022، ملي كتقصي المنتخب الكاميروني بخمسه الالقاب ديالو، المنتخب الكاميروني اللي كان دائما خوتي دائما ما كيقصينا، خصوصا من هذا المنتخب الكاميروني اللي قصانا من بلادنا هنا. فممكن ان نفرحوا لهذا المنتخب الكبير اللي عندنا ونقولوا هنيئا لنا بهذا المنتخب العالمي ديالنا. دونك قلت الدور المقبل دابا اللي جا بسم الله. انا شخصيا اتمنى مواجهه المنتخب الجزائري. كنت كنتمنى اقصاء الجزائر في الدور اللي فات. دابا بهذا الوجه اللي شفت به المنتخب المغربي اليوم، فانا اتمنى مواجهه المنتخب الجزائري ونكرروا باذن الله. لما لا؟ ديك العمليه اللي كنا درنا لهم في 2012 ديال 4-0 نكرروها مره اخرى ونربحوهم. لما لا عاوتاني بشي 4 ولا بشي 5-0 باش هي هذيك نسدوا العياقل لبعضياتنا. اللي عنده شي حاجه مرحبا، اللي كيسال شي حاجه هاك الصرف ديالك الله يعاون الله يعاون. دونك حنا باقيين كنسالوهم بطبيعه الحال. الحقيقه ما كنسالوهم والو، هما تيسالونا واحد 4-0، فما فيها باس انه نلعبوا معهم ان شاء الله نصف النهائي. هذا الخبر الاول. الخبر الثاني اخواني الكرام هو انه المنتخب اللي غنواجهوه ان شاء الله، واتمنى ماشي المنتخب اللي غادي نواجهوه، سواء المنتخب النيجيري او المنتخب ديال الجزائر، بجوجهم ديبلاصاو للمدينه ديال مراكش. هذه مساله عاديه وتحياتي للناس مراكش، ولكن اللي زوين هو انه المنتخب الجزائري ديبلاصا في طائرات الخطوط الملكيه المغربيه لارام، الناقل الرسمي لكأس افريقيا 2025. وهذه حاجه زوينه بالمناسبه. حاجه زوينه هو انه المنتخب الجزائري يتنقل عبر طائره الخطوط الملكيه المغربيه، فهنيئا لنا. هنيئا لنا لانه انت في بلادي خصك تحترم الضوابط ديال بلادي. ونهنئوا الشعب الجزائري بالمناسبه، نهنئوا الشعب الجزائري بواحد الخبر جديد. الخبر اخواني الكرام هو انه اخيرا غادي يوصلوا عندهم حافلات جديده. اذا الشركه الصينيه اللي تقداو من عندها سميتها هايجر اعلنت اليوم، هذه واحد 4 ديال السويعات ولا 5، اعلنت انها غادا تصيفط الطوبيسات، ولكن في نظركم غتصيفط لهم 3000 طوبيس. في نظركم الطوبيس كل طوبيس شحال تساوي؟ شحال كيكونوا ساويين عندنا حنا الطوبيسات ديال المغرب هنايا؟ شحال كنشريوهم؟ الطوبيسات اللي كنتقداو هنا كنشريوهم من البلدان الاخرين شحال ساويين الطوبيس تقريبا؟ الحافله شحال تكون ساويه بالاورو بالدولار تقريبا؟ 40,000 150 100,000 40,000 راه طوموبيل دابا غتشريها ب 40,000 دولار، 40 مليون، 100 200 250 الف اورو تماما. حنا الحافلات اللي كنتقداو بطبيعه الحال كيديروا 200 لا موين ديال 250 الف اورو. فالجزائر اليوم في طريقها الى استسلام شحنه ديال 3000 حافله. يعني اليوم الاخوان ديالنا في الجزائر غاديين يركبوا في حافلات جديده. كل حافله اخواني الكرام انا غنعطيكم المبلغ دابا باش نشرح لكم. عندي دولار، سمعوا معايا، عندي دولار كيسوى 7 يوان شينوي. 7 يوان، سمعوا، واحد كيسوى 7 ياك؟ عقلوا معايا، دولار واحد كيسوى 7. الوغ مليار ونص ديال هاد اليوان الشينوي هي شحال من دولار؟ مليار ونص. يلا صحاب العلم، يلا صحاب القرايه، عندي دولار واحد كيسوى 4 ديال اليوان الشينويه ديال الشينوا، واحد كيساوي 7. فمليار ونص من هذا شحال غتعطيني من دولار؟ يلا قولوا لي العلماء، شوفوا واش شادين معايا القرايه ولا لا. عندي واحد الين الصيني 7 منه كتسوى دولار،